يا خويا مبروك عليك، راني نبارك لك على الطاكسي الجديدة اللي غادي عاد تجيبها. قال لك؟ هو اللي بشرتني. هي شكون قال لها؟ هالجوارين قالوا لها شكون؟ على الجوارين على بالهم؟ كاع البلاد على بالها مالك. انت حاجة قليله الجمعي خويا، ها انت العمدة تاع les taxieurs. شابه الطاكسي جديدة ولا؟ ماشي شابه الطاكسي، ماشي شابه قاده. لا تعجبك زين السيارة حتى تشوف الموتور الجمعي خويا. ما تنساش كي تجيبها كيما العادة حداك خويا جمعي. لا حول ولا قوة الا بالله. وراهم يقولوا باللي غادي تجيبها facilité. لا هذه مش عارف هضره الهواريه ولا تاع الجيران. فرحت لك اخويا جمعي، نقولها لك ليشان كي تجيبها ما تنسانيش نجي نخزر فيها.